هيدي مفاوضات الذل، هيدا الذل والعار، هيدا هو. مع مين راح يتصوروا؟ مع اللي قتلنا كلنا. شو هالحكي؟ شو هالذل هيدا اللي عايشين فيه؟ هاي كذبة كبيرة. خلي المجنون يحكي وعاقل يفهم. عمرك يا عم؟ أنا عمري 70. كم حرب صار مارق عليك؟ شو كل الحروب من 73 وقت التنظيمات والجيش ولحد هلا. شو أكتر شي بتتذكر بين هالحروب؟ بتذكر إنه كلها حروب عبثية، وطالما إنه نحن شعب باللبنان 18 طائفة، طالما إنه كل واحد بده يعمل رئيس، ف إذا بيلغوا الطائفية السياسية بالبلد مثل ما هو بالدستور تنتهي المشكلة. الناس كلها بتحب بعضها. أنا وين ما رحت كنت سافرت كتير على دبي وعلى الإمارات وعلى السعودية، اللبناني برا بحبه يا لطيف، بس هيدا لبناني، هيدا ما بيسأل عن طائفته، ما بيسأل عن ليش عنا هيك عم بصير.